في هذا الفيديو غنشوفوا ال functions ولا الدوال في C. Donc الدالة في C هي واحد الجزء من الكود اللي كدير مهمة معينة، وكنقدروا نعيطوا ليها من اي بلاصة في الكود باش ما نكرروش نفس التعليمات بزاف د المرات. يعني الدالة كتعاوننا نقسموا البرنامج ديالنا لاجزاء صغيرة وسهلة الفهم. ال function هي بحال قلتي، نعطيكم مثال، بحال مثلا خدام على شي programme، ديك ال programme ديما مثلا خاصك تبقى تحسب مثلا الجمع ديال جوج الارقام. هذا غير مثال. مثلا خدام على واحد ال programme، كل مرة خاصك تبقى تحسب واحد الجمع ديال جوج الارقام. فعوض ما تبقى تكتب الكود ديما تبقى تحسب هذا الرقم زائد هذا الرقم، غدير واحد ال function وغتخليها وغتبقى تستدعيها فوقاش ما بغيتي تحسب. داك ال function اللي غديرها مسؤوله، داك ال function كتعطيها جوج الارقام وكتحسبهم لك وكتعطيك الجمع ديالهم. صافي، كتبقى غير تستدعي داك ال function وهي كتجمع لك هادشي وكتعطيك ال résultat بلا ما تبقى تعاود الكود بزاف المرات. هادشي علاش ال function كنكتبوها مرة واحدة وكنبقاو نستدعيوها فوقاش ما بغينا. Donc بحال هكا عندنا هنا واحد ال function. Donc ال call يعني كان بحال مثلا هاد ال function سميتها addition. كل function كنعطيو واحد السمية، بحال مثلا هاد ال function سميتها addition، يعني كتجمع لينا. Donc هنا هاد a و b غادي نشوفو شنو هما. Donc هادو كيتسموا ال parameters. Donc هاد ال function كتاخد المعاملات ديالها، كتاخد جوج الارقام a و b، جوج ديال les variables. صافي، هنايا كتعطيك بحال مثلا هاد ال function مسؤولة على الجمع، كتعطيها a و b، هي كترد لك a و b، يعني كتحسب لك a و b وكتعطيهم لك. وصافي، كتبقى تستدعيها شحال ما بغيتي من مرة بلا ما تبقى تكتب كل مرة a زائد b. Donc a زائد b تقدر تكتبها كل مره، انا غير عطيتكم مثال حيت راه كاينين شي حوايج اللي مثلا شي كود كبير ماشي غتبقى تعاودو كل مره. غدير واحد ال function كدير داك الكود، صافي، وتبقى تعاودها، تبقى تعطيها مثلا هاد a و b، بحال مثلا هادو غير variables، بحال مثلا ال addition غتعطيها رقم a والرقم b، هي غتجمع لك داك a و b، هذاك a و b اي رقم. نشوفو هنا واحد المثال على هادي. بحال هكا كتكون ال function. Donc ال function كتبدا هنايا بال type. Donc هنا ما غاديش ندير syntaxe، غندير direct exemple. عندنا هنا int، كدير int. هاد int غنشرحو ديالاش. Donc راه عارفين data type int، ولكن علاش كتبناها هنا غنشوفو علاش. عندنا هنايا add. Donc بحال هاد ال function سميناها add، يعني هذا السمية ديال ال function سميناها add، يعني addition. Donc هادو ال parameters، شنو هما هاد ال parameters؟ هما واحد ال variables كتحتاجهم هاد الداله. بحال مثلا هاد ال addition كتحتاج جوج ديال les variables من نوع int، هاد a و b غير اسماء، يعني سمي اللي بغيتي. بحال مثلا هاد ال function دابا كتاخد جوج ديال الارقام، جوج ديال les variables، كتاخد a خص يكون integer و b خص يكون حتى هو int، يعني عدد صحيح. صافي، كتحل bracket وكتدخل لهنا، كتدخل لهنايا وكدير الكود. وهاد int اللي قلنا هو ال return type. شنو هو ال return type؟ هاد الدالة شنو كترجع؟ كتعطيها a و b وشنو كترجع؟ Donc هنا في الوسط ديال الدالة عندنا داله كدير لنا واحد ال variable سميتو int sum. هاد sum كتخزن فيه a زائد b، يعني هاد a و b اللي دخلتي. هاد ال function كدير واحد ال variable سميتو sum، كتحسب لك a و b، وكدير هنا return sum. Donc هذا هو ال return type. شنو كترجع؟ كترجع هاد ال variable اللي هو sum. هاد sum من نوع int، يعني كدير هنايا return type int، يعني هاد الدالة غترجع لنا واحد ال integer، واحد العدد صحيح. So بكل بساطة شنو هاد ال function كدير؟ المهم سميتها add، كتعطيها a و b، جوج ديال الارقام خص ضروري يكونوا integer. وصافي، هي كتدير واحد ال variable سميتو sum، كتحسب لك a زائد b وكت retourner، كترجع هاد sum اللي هي المجموع ديال a و b. Donc هادي تبقى تديكلاريها، تبقى تستدعيها فوقاش ما بغيتي، شحال من مرة. Donc بغيتي فوقاش ما بغيتي تحسب واحد جوج ارقام غتستدعي هاد الدالة، هي غتحسبهم لك. بحال هكا عندنا نفس المثال ديالنا. Donc هنا بحال مثلا درنا واحد جوج les variables، واحد سميناه int وسميناه n 1 عطينا 5، واحد سميناه n 2 عطيناه 3. Donc هنايا بغينا نحسبو هادو، donc غنديرو بحال هكا، غادي نستدعيو المكتبة، نستدعيو الدالة بحال هكا. السمية ديال الدالة اللي هي add، غتفتح الأقواس، هنا غنعطيوها n 1 و n 2. Donc شنو قلنا؟ هاد الدالة كتاخد جوج الأرقام a و b وخص يكونوا بجوجهم int. Donc هنا درت بالعاني هاد n 1 و n 2 باش ما يحسب لك زعما. تقدر دير هنا int a كتساوي 5، int b كتساوي 5، وهاد add تعطيها a و b عادي. غير هو الا درت هكاك غادي يحسب لك بلي ضروري خص يكونوا a و b، خص يكونوا ضروري دوك ال variables اللي غتعطي ال function خص يكونوا هما هاد ال functions اللي كاينين هنايا. ما عرفتش الصراحة واش فهمتوا، ولكن المهم هاد ال function كتعطيها اي variable. هنايا عندنا n 1 و n 2، 5 و 3. شنو ب add؟ عطينا n 1 اللي هو. غادي يكون في ال paramètre، غادي يكون هو a في ال paramètre، و n2 اللي هو غيكون هو b. donc هنايا دير ال variable اللي بغيتي. donc هاد n او n2 راه بجوجهم integer، يعني 5 و3. صافي، هاد add شنو غتمشي غتدخل ال add، غدير واحد ال variable سميتو sum، غتحسب a زائد b. donc شنو قلنا؟ a زائد b راه غير parameters. هاد a راه هي n1 في الحالة ديالنا، و b هي n2. راه سميهم اللي بغيتي، هادو غير variables، هادو كيتسموا local variable. هادو اللي كيكونوا في ال functions كيتسموا غير local variable، يعني كيخدموا غير وسط ال function. هاد int a ما تقدرش تستعملها في ال programme النيت ديالك، كتستعمل غير في هاد ال function. وحتى هاد السام هادي كتستعمل غير لداخل ديال ال function. صافي. donc فاش كتستدعيها هاد ال function كترد لك السام ديال a زائد b، اللي هو في الحالة ديالنا هي n1 و n2، يعني غترد لك 5 زائد 3 بحال هكا وغتعطيك 8. donc غترد لك ال sum، هاد return ال sum. يعني خاصك دير printf، صراحة ما نسيت ما درتهاش، ولكن المهم تقدر عاوتاني دير بحال هكا ال sum، حيت هاد ال function راه باقي ما قلتهاش، ولكن هاد ال function راه كنكتبوها في الفوق قبل هذيك int main، يعني قبل int main كنكتبوها تما. صافي، وسط ال int main ال programme ديالنا النيت كدير هاد السام كتساوي بحال مثلا هادي الطريقة، ال sum دير واحد ال variable سميتو sum كيساوي، غدير هاد add 5 3. donc هنا تقدر تحط لك المعاملات بحال هكا، 5 هو a و3 هو b. donc هادي غتحسب لك 5 زائد 3 اللي هي 8، وت retourner 8. donc هذا ماشي مثال 100% صحيح، ولكن غير بغيت خصك تفهمها بحال هكا. عندنا هاد النوع ديال functions. donc هنا عندنا void. اش كتعني هاد void؟ قلنا هنايا كنكتبو return type. donc return type يعني شنو كترجع هاد ال function. هاد ال function الا جينا نشوفو سميتها greeting، كتاخد واحد string، يعني واحد char، كتاخد واحد string اللي هو السمية اللي هو name، وكدير printf hi داك ال name. donc هادي greeting يعني التحيه، كتعطيها سميتك وكتقول لك hi ديك السميه. من الاخر void يعني ما كترجع والو، يعني ما كديرش return. الا ما كايناش return يعني كدير void، يعني هادي ما كترجع والو، هادي غير كتكتب hi داك ال name، ماشي كترجع شي حاجه، شي variable ولا شي حاجه. donc هادي doesn't return anything، كتستدعيها غير كتكتب لك printf، كتكتب لك hi name بحال هكا. donc هذا name as an argument، يعني كتاخد في ال argument ولا ال parameters name، يعني واحد السمية كما كانت من نوع char. وصافي، هذه هي ال function ديالنا. الا بغيتي تستدعيها كتكتبها بحال هكا، السمية ديال ال function greeting، وكتحط هنايا داك ال parameter اللي هو كتساين هي تاخد. دابا هاد ال function كتاخد، كتساين كتدخل واحد ال name من نوع char، يعني من نوع string. donc غندخلو مثلا امين بحال هكا. صافي، هاد ال function tout simplement غير بحال هكا سطر واحد غي printer لك hi امين. يعني هذه هي الميزه ديال ال function، وهذه تقدر تستعملها شحال ما بغيتي. هاد ال greeting تقدر تكتب 100 greeting ب100 سميه مختلفه، غتبقى تكتب لك hi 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 داك السميات. المهم بحال هكا. دابا نشوفو ال functions مع ال arrays. شنو هما ال arrays؟ هما الطابلو. كيفاش غنديرو واحد ال function بواحد ال tableau؟ donc غادي يكون غير مثال واحد حيت ما فيها شي حاجة بزاف. donc هاد المثال الا فهمتيه راه عادي. so هنايا عندنا int، سمينا واحد ال function سميتها a r، سميناها r يعني array، سميناها a r r يعني array. donc هاد ال function كيفاش الا بغينا مثلا نعطيو واحد الطابلو، كدير بحال هكا، بحال مثلا داك الطابلو من نوع int، كدير int، كدير ال tableau t وكتخليه خاوي بحال هكا، حيت ما عارفينش حنايا ال user ولا شكون غيدخل داك الطابلو شحال فيه. donc كتخليه بحال هكا. صافي، donc tout simplement بحال هكا، وكدير الكود ديالك اللي بغيتي. عندنا هاد المثال، عندنا هنا void، درنا هنا واحد void، يعني ما هاد ال function ما غادي ترجع، ما غات retourner والو، غير غت printer لينا. هنايا سميناها print array، عطينا هنايا غتاخد في ال parameters واحد الطابلو يعني array، وغتاخد ال size ديالو، يعني شحال الطول ديالو. هنايا وسط ال function شنو غنديرو؟ tout simplement غادي غير نطبعو داك ال array، يعني داك الطابلو. غنديرو for int من i كتساوي 0 حتى ل i اصغر او يساوي من داك ال size. donc من 0 حتى لداك ال size، حتى ما توصلش لداك ال size، حيت ال user مثلا غيدخل 5، حنا غنمشيو من 0 حتى ل4، حيت راكم عارفين ال programmation كنبداو من 0، يعني من i كتساوي 0 حتى ل i كتساوي داك ال size ناقص 1. يعني راه شفنا كيفاش نطبعو واحد ال tableau بال for loop ولا نسكانيو. donc بحال هكا. صافي، هنايا كل مرة غن print يو داك ال array i، يعني هو يدخل واحد الطابلو، هاد هو اللي غادي يكون هنايا هو هاد array. وصافي، غنبقاو ن print يو array 0، array 1 حتى نكملو كلشي هنايا ال size. صافي، هاد printf هادي ما عرفتش علاش زدتها صراحة، ما مصالحة لوالو، ولكن المهم صافي. هنا في ال main function في ال programme ديالنا عطينا هنايا واحد ال numbers بحال هكا، واحد ال variable. طابلو سمينا numbers كياخد خمسة القيم، كتبنا فيه واحد جوج ثلاثة حتى لخمسة. صافي، هنا غندير print array، يعني سمية ال function ديالنا. هاد ال function شنو كتاخد؟ كتاخد واحد table بحال هكا. الطابلو عندنا سميتو هو numbers، غتكتب numbers بحال هكا، وال size ديالو خمسة، يعني خمسة القيم. صافي، هاد ال function، هاد السطر هذا بوحدو غيكتب لك داك، غيبرينتي لك داك ال tableau. Donc تقدر دير شحال من طابلو وتبرينتي غير بهكا، غير بهاد ال function هادي. صافي، ال output غادي يكون بحال هكا، غتبرينتي لك ال function ديالنا غتبرينتي لك الارقام بحال هكا. So نشوف واحد l'exemple. مثلا غنديرو واحد l'exemple ديال واحد ال function مسؤولة على ال parité، يعني كتعطينا واش كنعطيوها واحد العدد وهي كتقول لنا واش داك العدد pair ولا impair، واش عدد زوجي ولا عدد فردي. So هنا نبداو. اول حاجه غادي نجيو لهنا لل main content ديالنا، غادي نديرو واحد ال variable مثلا نسميوه number، يعني واحد العدد من نوع int. هاد العدد ال user اللي غيدخلو نقولو ليه enter a number بحال هكا، وغادي نسكانيه وغنحطوه في ال number ديالنا اللي هو number بحال هكا. So هنايا ال user غيدخل number، غنسكانيو ونخزنو هنايا. دابا غنديرو واحد ال function اللي كنعطيوها واحد العدد وهي كتقول لنا داك العدد واش pair ولا impair. هنايا بحال مثلا غنديرو int. Donc هنا غادي نقول لكم علاش درنا في return type int. Donc هنا غنعطيوها سميه، مثلا نسميوها parity بحال هكا. هاد ال parity شنو كتاخد؟ هاد ال function كتاخد واحد العدد اللي من نوع int، يعني كنعطيو واحد العدد صحيح وهي كتقول لنا داك العدد واش pair ولا impair. هنايا غادي نديرو مثلا كتاخد، donc هادو كما قلنا غير local parameters، سمي اللي بغيتي، بحال مثلا نسميوه كاع بحال هكا رقم، صافي بحال هكا. هنا اش غنديرو؟ غنديرو واحد ال algorithm اللي كتخلينا نعرفو واش واحد العدد pair ولا impair. Donc تبعوا معايا، كنديرو هكا بحال هكا if هاد الرقم هذا modulo، donc بحال هكا جوج كتساوي zéro بحال هكا. اش كتعني هادي؟ هادي كتعني الباقي ديال القسمة، يعني هذا الرقم الباقي ديال القسمة مع جوج. Donc الا كيساوي zéro يعني راه pair. Donc هنا درت واحد الرسمة بحال مثلا هكا، بحال مثلا ستة مقسوم على جوج، ستة مقسوم على جوج كتعطينا تلاتة، donc ستة راه pair. ستة الا قسمنا على جوج كتعطينا تلاتة، والباقي ديال القسمة ما كيعطينا والو، يعني ما كيشيط لينا والو. Donc ستة pair، يعني تلاتة في جوج غتعطينا ستة. ولكن بحال مثلا سبعة، سبعة راه impair. Donc هنا سبعة راه impair، سبعة مقسومة على جوج كتعطينا تلاتة، donc في القسمة الصحيحة يعني بلا فاصلة، والباقي هنايا كيبقى واحد، donc في الباقي كيشيط لينا واحد. Donc سبعة في جوج، donc تلاتة في جوج ستة زائد واحد تعطينا سبعة. يعني tout simplement هاد ال modulo هذا عامل الباقي، يعني كيعطيك الباقي ديال القسمة. Donc الا ما فهمتهاش هكا، donc شوفوا بحال مثلا تقدر تفهمها بحال هكا، بحال مثلا ستة modulo جوج، ستة مقسومة على جوج تعطينا تلاتة، تلاتة ما فيهش الفاصلة. سبعة مقسومة على جوج غتعطينا 3.5، donc هذا غير القسمة الصحيحة ما فيهاش الفاصلة. Donc إلا درتي سبعة على جوج تعطيك 3.5، يعني أي عدد قسمتيه على جوج وعطاك شي عدد فيه الفاصلة يعني هذا راه impair ولا modulus ب l'anglais بحال هكا. Donc هنا إلا هذا الرقم مقسوم على جوج غنديرو printf غنقولو ليه، ولا هنا غادي نديرو return حيت درنا int، هنا غنديرو return واحد، donc بحال هكا، donc return واحد. Donc هاد اللعيبات هادو ديال ال brackets تقدروا ما ديروهمش في هاد الحالة، حيت غنكتبو غير سطر واحد ماشي مشكل، donc ماشي مشكل تحيدهم. Donc ال return واحد، الا كان هاد الرقم مقسوم على جوج كيساوي zéro return لينا واحد يعني pair. هنايا غنديرو else واحد else، هنايا غنديرو return zéro. So بحال هكا، هنايا غير درنا هاد zéro واحد حيت هنايا ال return type درناه هو كيساوي int، يعني الى الرقم كيمقسوم لباقي القسمة ديالو مع جوج كتعطينا zéro يعني راه pair، يعني return رجع لينا zéro. الا لا، الا ما كانش كيساوي zéro يعني راه impair، return لينا zéro بحال هكا. و zéro واحد في ال programmation راه كيعني ال boolean type، يعني zéro واحد هو true و zéro هو false. Donc هنا درنا غير واحد و zéro، donc int صافي tout simplement. هنايا هاد ال function شنو كترجع لينا في ال return type؟ كترجع لينا int، يعني واحد ولا zéro، واحد الرقم صحيح. Donc هنا مثلا غادي نجيو بحال هكا ندير واحد ال int مثلا result، نسميه result. شنو غنحطو فيه؟ نحطو فيه ال function ديالنا اللي هي parity بحال هكا. Donc هنا parity شنو كتاخدها؟ هما عطاونا هنايا int رقم، كتاخد واحد الرقم من نوع int، يعني اللي هو هنا غادي نعطيوها هو ال number اللي دخلو ال user. Donc بحال هكا number. دابا هاد ال result هادي شنو غادي يكون فيها؟ غتكون فيها واحد ولا zéro. علاش؟ حيت هاد ال parity هادي كما قلنا كترجع واحد ولا كترجع zéro. donc الا كان هاد ال number اللي دخل ال user pair غترجع لينا واحد. هنا غادي نجيو غنديرو if هاد result كتساوي واحد بحال هكا، ونديرو printf داك ال number بحال هكا اللي هو ال number ديالنا في هاد الحالة اللي دخل ال user is pair بحال هكا، صافي. else نقولو ليه printf داك ال number is impair. donc هنا هاد ال brackets هادو تقدر ما ديرهمش الا كنتي غتكتب مثلا شي حاجة بسيطة، بحال مثلا حنا كتبنا غير واحد ال print صافي ماشي مشكل تقدر تحيدهم. صافي هنا هو ال programme ديالنا. donc واحد القضية، هادو كيتسماو غير local variables. donc local variables يعني كيخدموا غير في هاد ال function. هاد الرقم هذا راه كيخدم غير في هاد ال function، ما غاديش تجي هنا تكتب هاد الرقم، فهمتي؟ يعني غير local كيخدم غير هنايا صافي. اما هادو كيتسماو global اللي كتكتبهم في ال main، هادي global يعني تقدر تستخدمها فيما بغيتي، ولكن هذا الرقم هذا كتستخدم غير هنايا. donc نتيستيو الكود ديالنا. وهنا قال لك enter a number، غنديرو بحال مثلا 6 اللي شفنا. donc 6 is pair، donc 6 مقسوم على جوج كما شفنا هنايا، 6 مقسوم على جوج كتعطينا 3، والباقي القسمة هو zéro ما كترجع لينا والو. هنا enter a number بحال مثلا نعطيوها شي nombre impair بحال 19، ولكن هنايا is impair. donc هنا كاين شي غلط اللي هو نشوفو شنو هو هاد الغلط. Donc هنايا نسينا ما ديكلاريناش ال variable، ماشي ما ديكلاريناش ال variable، ما كتبناش زعما ما عرفناش، درنا غير بلاصتو ولكن ما عرفناش ال variable. Donc نعاودو نتيستيو، نديرو مثلا 13، donc 13 is impair. Donc هذا هو الكود ديالنا بحال هكا. نشوف واحد l'exemple ديال les tableaux. هنا درت واحد ال variable سميتو tab يعني طابلو، عطيتو هنا 20 خانه 20 valeur. درت واحد ال variable من نوع int سميتو size، انا قلت ال user يدخل array size يعني شحال غيكون في الطابلو، وغنسكانيو وغنحطو في هاد ال size يعني هو يدخل شحال بغا في هاد الطابلو. حنا غنديرو واحد جوج ديال les functions، وحده كتخلي ال user كناخدو كيدخل الارقام وكنسكانيوهم، وحده كتبرينتي الارقام اللي في داك ال tableau. So نبداو. اول وحده غنجيو لهنايا غنديرو print. شنو غادي تكون في هادي؟ هادي غادي تكون كتسكاني، donc غنديرو void حيت ما ترجع والو. مثلا نديرو scan نسميوها سكان بحال هكا. هنا شنو غادي تاخد؟ غتاخد داك الطابلو، غتاخد واحد الطابلو كما كان وتاخد ال size ديالو يعني شحال فيه في الطابلو. هنا اش غنديرو؟ غنديرو واحد ال for loop باش ناخدو شحال من قيمة عنده. Donc for i كتساوي zéro حتى ال i صغر من ال size، يعني ما توصلش لل size، يعني ما توصلش لل size. Donc المهم هنا راه عارفين علاش كنديرو i كتساوي zéro. Donc راه كنبداو من zéro، علاش؟ حيت ال programmation كتبدا من zéro وما غاديش نوصلو لل size، علاش؟ حيت بدينا من zéro، يعني من zéro حتى لداك ال size. Donc المهم راه درناها شحال من مرة، راكم كنتم عارفين علاش. اللي ما عرفش يرجع الفيديو ديال الطابلو. صافي هنا i غادي تبقى تزاد بواحد. هنا اش غنقولو ليه؟ غنافيشيو ليه مثلا بحال هكا print، غادي نديرو واحد اللعيبة غنديرو بحال هكا، غنبينو ليه t. Donc وسط هاد t غادي تكون هنايا i، يعني غادي يدخل i بحال هكا. يعني المرة الاولى t، المرة الاولى i كتساوي zéro، غتبان ليه t zéro، يعني t zéro غيدخلها، غيدخل t zéro. غنسكانيوها بحال هكا، غنسكانيوها في t i. Donc هنايا غنديرو من الاحسن نديرو هنا i plus un، علاش؟ حيت في المرة الاولى غادي تبان ليه t zéro، حنا بغينا تبان ليه t واحد، نبداو بواحد يعني غتزيد واحد هنايا. Donc المرة الاولى غادي تبان ليه دخل t واحد، المرة الثانية t جوج، وصافي غادي تبقى تسكانا في الطابلو بحال هكا، كل مرة غنسكانيو داك الرقم. Donc هادي ها هي ديال scan، هاد ال function ديال scan. دابا نديرو واحد ال function ديال كتبرينتي الطابلو، نسميوها نيت مثلا print array بحال هكا. شنو غادي تاخد؟ غادي تاخد حتى هي الطابلو بحال هكا وال size. So هنا شنو نديرو؟ غير غادي نبرينتيو، غنديرو حتى هي نفس العملية، غادي نديرو ال for loop، واحد ال for loop اللي غتمشي من i كتساوي zéro حتى لل size ديال هاد الطابلو. غادي نبرينتيو، غنديرو مثلا نفس العملية، نديرو بحال هكا t ديال داك d كتساوي percent d، يعني هنايا t i plus un كتساوي t i. Donc اللي ما فهمش هادي شنو درت؟ درت t، يعني t شنو هادي؟ هي i، يعني المرة الأولى i كتساوي zéro، هنا زدت واحد باش في المرة الأولى تبان ليه t واحد. صافي t واحد كتساوي شنو؟ هاد البلاصة ال variable البلاصة ديالو هي t i، يعني صافي غادي تافيشي ليه T واحد كتساوي داك الخانة الاولى، يعني الخانة الاولى في ال tableau، T جوج الخانة الثانيه، T ثلاثة بحال هكا. donc اجي نتيستيو هنايا. هنا هادشي باش زوينين ال functions، صافي هادو تقدر تستعملهم وتعاودهم شحال ما بغيتي من مره. غتشد السمية بحال مثلا هاد scanf، غتجي لهنايا وصافي. هنايا شنو كتاخد scanf؟ كتاخد واحد الطابلو وكتاخد ال size. هنايا عندنا الطابلو ديالنا هو tab، سميتو tab، وال size راه دخلو ال user. غنديرو بحال هكا، صافي هاد ال function غادي تسكاني لينا وغادي تسكاني لينا داك ال tableau. donc هنايا scanf، donc هنايا غادي نديرو الا بغينا نبرينتيهم غنستعملو ال function اللي درنا print array بحال هكا. غتجي لهنايا print array، غدير tab حتى هي ال size، كتاخد الطابلو، داك ال tableau وال size، وغادي تبرينتي لنا شنو كاين في داك ال tableau. donc هادي كتسكاني الطابلو وهادي كتبرينتي داك ال tableau. donc هادو شنو هادو؟ هادي كتسمى غير commentaire، يعني واحد ال comment. هاد الكود ما كيتيكزيكوتاش، يعني فاش كدير هاد اللعيبة هادي وكتكتب شي حاجة هنايا ما كتيكزيكوتاش داكشي، يعني غير بحال كتحط. بحال مثلا هنايا حنا استعملنا هنايا هادي هي scanned table، يعني المهم راكم فهمتوا صح. donc نتيستيو. so هنايا array size. donc هنا قبل الاخوان غادي نجيو هنايا نديرو واحد printf بحال هكا، غنديرو slash n. علاش؟ donc غير باش نرجعو للسطر، باش ما يكونش واحد décalage في السطر. ال décalage باش هنايا فاش يكتب لينا array size غندخلوه وغادي يرجع للسطر، عاد غادي يبرينتي لنا داك ال tableau. donc المهم هادي درناها غير باش نرجعو للسطر بحال هكا. donc نتيستيو هنا array size، مثلا ندخلو خمسة الارقام. هنا جا عطانا T واحد، غندخلو مثلا 19، 12، 15، اي حاجة، 9، اي حاجة. صافي هنايا هو تبرينتي لنا داك الطابلو. هنايا من الاحسن حتى هنايا كاين واحد décalage باش خصنا نبقاو نرجعو للسطر. donc هنا نفيكسيو هاد ال problème. هنايا غادي نزيدو واحد slash n بحال هكا. donc انا ما كنخدم بال C قليل بزاف فاش كنخدم بها، داكشي علاش ديما كنسى هاد slash n باش نرجعو للسطر. تيستيو عاوتاني. so هنايا نديرو array size 5، نديرو واحد جوج تلاتة ربعة خمسة بحال هكا. صافي هنا غيبرينتي لنا T واحد، واحد جوج تلاتة ربعة خمسة بحال هكا. نديرو شي مثال اخر، بحال مثلا هذا غيشد 10، donc نديرو شي ارقام عشوائيين بحال هكا، اي ارقام. صافي غادي يتبرينتاو لينا بحال هكا، يعني هاد جوج سطورة هادي كتسكانات لينا الطابلو كامل وهادي برينتات لنا الطابلو كامل. يعني صافي اي طابلو تقدر تخدم به بحال هكا. يعني ال size، يعني هاد ال function تعطيها غير الطابلو وتعطيها ال size وصافي هي غادي تسكاني ليك وهادي غتبرينتي ليك.